Bonjour tout le monde, واش راكم؟ j'espère راكم ملاح. شوفوا جبت لكم اون روسيت بزاف هايله. نساو كاع كيفاش كنتو ديروا لا بريوش كيفاش كاع كنتو طيبوا لو بان بريوشي لو بان برجر لو بان تاع هوت دوغ. جبت لكم وحده اللي تعودوا تيوتيليزيوها بارتو باسكو بزاف هايله ايكونوميك وسهله ولو ريزولتا شوفوا برك شوفوا كيفاش خرج لي. انا درت ان بان بريوشي. نتوما تقدروا ديروا بان دمي ميم روسيت نقصوا شويه سكر. تقدروا ديروا قلت لكم بان برجر تاع هوت دوغ ولا بريوش زيدوا شويه سكر ويولي شغل بريوش بزاف هاي. جو كونساي ديسيي الريزولتا سا با سوربري. وعلاش كاين اون اسيس دوك تشوفوا. نبداو ديريكت سون بلوز اتوندر. هنايا نديروا اون سورت دو ميكستور. نخلطوا 40 غرام دو فارين مع 200 غرام دو dans une poêle وديروه افي موين. هنا قعدوا تخلطوا حتى تولي لكم ميكستور هكا شو كيما يتبان جوغ كشغل شوينغوم الاستيك. ومن بعد طفوا عليها وخلوها تريح بيد ما تحط توجدوا لاباط. هنا سي لا ديفيرونس. انا درتها ديريكت في لا روسيت. واش يقولك لازم تريح 6 اور في فريجيدير ومن بعد تخرجوها 1 اور باش طيبوها. حنا انا با الطون وفي انا ندير ديريكت. نحبش نديكم لي روسيت اللي طبطاو بهم. الوغ ديروا ديريكت ويخرج لكم هايل. هنا دون ان ريسيبيون تاع الباتور تقدروا ديروا بالباتور ولا بيديكم. انا درت بالباتور. نخلطوا 580 غرام دو فارين نزيدوا 10 غرام تاع لا لوفور بولونجير نزيدوا 60 غرام دو سكر 10 غرام تاع الحليب لو لي اون بودر نزيدوا بون بانسي د سيل نقولوا ا بوبري 8 غرام. ومن بعد هنا واش نديروا 250 غرام دو لي نخلطوا له ان اوف. خلطوا مليح ومن بعد نفرغوا هذا لو ميلونج داخل لا فارين اي تو. ومن بعد نزيدوا هذيك لا ميكستور اللي وجدناها من قبل. نخلوا الباتور يدور في بروميير فيتاس ماشي رابيدمون باش ما يطيرش الفارينه. خلوها تتخلط بوندون بوبري نقولوا 5 مينوت هكذاك. 5 مينوت ابري نزيدوا 50 غرام دو بور. ومن بعد نلاص بيترير 10 مينوت. اي فوالا شوفوا 10 مينوت ابري كيفاش راهو الاستيك. هنا يجي تلاصق ما ديروش الفارينه. خلوه هكذا باش تقدروا ترفدوا فاسيلمون. ديروا في يديكم شويه زيت. اي فوالا فو فورمي اون بتيت بول. ديروا شويه زيت في لو دوسو باش كي تغطوه بابي فيلم ولا باش كرا ما يلصقش. وخلوه يريح 40 مينوت. 40 مينوت ابري شوف واش خمر. هايله لا بات. دوكا اون فا لا ديفيزي en 6 par égal. Voilà et on façonne des boules. نحطوا وحده قدام وحده نغطوا عليها وخلوها تخمر 15 مينوت. 15 مينوت après voilà دوكا خلاص كملنا. on va juste les façonner. تبعوا كيما درت انا. حلوا sens de la largeur. ومن بعد vous rabattez le dessous ومن بعد vous soudez les deux extrémités. انا درت dans deux moules à cake. bien sûr le moule à cake il faut le beurrer ولا le huiler باش ما تلصق لكمش. نحطوهم voilà. ودوكا بور لا دورور هنا تقدروا ديروا لي جون دوف. انا ما درتش جون دوف ما حبيتش يجيني بزاف حمر من الفوق. ويكم اون استيس. هنا ديروا 3 كويير سوب دو لي نورمال وزيدوا له دو لي اون بودر حليب لحظه باش يزيد يولي بلو كونسيستون ويشد من الفوق ويحمر مليح باسكو الحليب جاي سكري شويه دو ناتور سا فا ايدي باش يحمر لكم من الفوق. on badigeonne bien le dessus. ومن بعد هنا تحبوا ديروا الجلجلان تحبوا ديروا واش حبيتوا. انا درت شويه جلجلان وبعد غطوا عليه من الفوق وخلوه يخمر نص ساعه une demi-heure après préchauffer à 180 degrés وخلوه يطيب 20 minutes غير بالعقل 180 degrés. 20 مينوت ابري شوف كيفاش طاب. كي تحطوا في الفوق تاعكم ما تحطوش من الفوق اذا الفوق جاي ضيق باسكو لو بان هذا يفا دوبلي لوم صافي. ما تحطوش من الفوق سينو يسق لكم اللي عنده فوق ماشي بزاف او. حطوه في الوسط. انا سانسيرمون جو سوي سوربريز دو ريزولتا. جو ماتوندي با يخرج بزاف هايل هكا. فريمون هايل. جام بيان لي بان بريوش اي تو كي يخرجوا من الفوق. جو لي باديجون ان بو دو بور بور سا فا دوني بلوس داروم بلوس دو غورمانديز. يجوا بنانهم باش يجوا يبرقوا يجوا شبان. نحب نوريكم بيان كيفاش جا. نقطعوه. انا نسي نعبص باش يبان لكم. ما نحبش انا جو مال تخيت الماكله مي كيسكي فو با فير باش بزاف هايله لا روسيت. فوالا شحال اون ديري قطن جاي منفخ جاي ليجي جاي ايريان جاي واش حبيتو سي نياج. اي فوالا انا فيني. جيسبر عجبتكم لا روسيت اللي دبرتها لكم. راح نقول لكم بور اون اوتر فيديو ان شاء الله. portez-vous bien. au revoir tout le monde.